واخا يكون بلاكه كبيرة ما عندوش حق يدخل، ولكن خصو يكون ضروري فايت ل 125. طالعين مع الصديق سيماتي يشوف واحد الموتور من بعد ما باع ديك سيماتي مونستر اللي كانت عنده، صراحة باع بواحد الثمن رخيص بزاف. غنحاول انني ما نعلقش التعليق الصوتي حيت كاين شوية د الريح. اخيرا وصلنا للنهاية ديال هذا المقطع ديال l'autoroute. كما قلت لكم في الاول انه مجاني. السلام عليكم ورحمة الله الاخوان، اموركم هانيين، كلشي بخير، كلشي على خير. كنتمنى تكونوا في تمام الصحة والعافية، وكيف العادة مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم ان شاء الله الاخوان كيف ما كتشوفوا البلايك زوراق ايضا داخلين l'autoroute. اول داخله، ماشي اول داخله، اول مرة غنصور biker cross نداخل في l'autoroute. سبق لي دخلت بها ولكن هذه هي اول مرة غنصور. كيف ما كتعرفوا ان المواطن اللي مسموح لهم يدخلوا l'autoroute ابتداء من 125 سي سي، اي موتور ابتداء 125 بلاكه كبيرة permis عنده حق يدخل l'autoroute. واخا يكون بلاكه كبيرة ما عندوش حق يدخل، ولكن خصو يكون ضروري فايت ل 125. هادي biker cross 150 سي سي، جوج د الخيل عندها حق انها تدخل l'autoroute. اليوم ندخلوا l'autoroute deux places. طالعين مع الصديق سيماتي يشوف واحد الموتور من بعد ما باع ديك سيماتي مونستر اللي كانت عنده، صراحة باع بواحد الثمن رخيص بزاف، اللي هو 11000 درهم، من بعد ما كان شراها 13000 درهم. خسر فيها شي بركة الإصلاح، وعاد الثمن باش باعها طيح على الثمن باش شراها. المهم الاخوان ان شاء الله نشاركوا معكم الموتور اللي عشري في الفيديو القادم. دابا غنخليكم مع تكسال في l'autoroute. غنحاول انني ما نعلقش التعليق الصوتي حيت كاين شوية د الريح. في l'autoroute هذا المقطع هذا طريق مجانا، فهمت؟ من الدخلة د مارسيليا حتى لتطوان كتمشي باطل في l'autoroute. موتور deux places ما فاتش 105، biker cross معروفة ما كتجريش. شوية العقبة. شوفوا له في هاد الطلقة هادي شحال تقدر توصل. اخيرا وصلنا للنهاية ديال هذا المقطع ديال l'autoroute. كما قلت لكم في الاول انه مجاني، كتدخل من هاد الطرف هذا مجاني ديال l'autoroute، هاد من الدخلة د مارتيل الى حتى تطوان. تقريبا شي 7 ولا 8 كيلومتر هيداك. بيكر كروس الاخوان استطاعت انها تحط لي 105 بجوج بلايص، 105 ديال كيلومتر في الساعة. شاركت معكم ان الموتور اللي يمكن له يدخل l'autoroute. صراحة موتور بلاكة صغيرة كنت محروم انني ندخل l'autoroute. هذه بلاكة كبيرة، عندك حق تدخل ابتداء 125 سي سي، عندك حق تدخل. هنا الخوت وصلنا لتطوان. تطوان كيف ما كتشوفوا معايا خاوية. اليوم الحد والصباح بكري رمضان، اليوم النهار الرابع ديال رمضان، الدنيا خاوية. لأول مرة كنشوف هاد الشارع هيدا. دابا تقريبا 8:30، تقريبا 9، والمدينة مازال خاوية، باقي حتى واحد ما خرج، كلشي ناعس. رمضان والحد كلشي ناعس. بنادم كيقصر بالليل وفي النهار كيصبح ناعس. أول مرة كنشوف تطوان هاي. ان شاء الله الفيديو الماجي ان شاء الله نشارك معكم موطور العشري الصادق ديالي، العشري الصادق من تطوان من بعد ما باع السيماتي. وهنا خوتي كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى اي واحد شاف هذا الفيديو هذا ما يبخلش علينا بال like، اشتراك في القناة، اي تساؤل مرحبا في commentaire، وتحياتي لكم كاملين.